أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كيف تعمل. إذا الفيديو ديال اليوم غادي نبداو فيه سلسلة دروس ديال الإكسل بالنسبة للناس المبتدئين. إذا من خلال هذه السلسلة غادي نحاولوا نحيطوا بجميع الجوانب اللي كاينة في الإكسل، من أصغر حاجة، من أقل حاجة إلى الاشياء مثلا الا بغينا نقولوا تو سكي افونسي، يعني اكسل افونسي. اذا غادي نحاولوا ما امكن نهضروا على هذا اللوجيسيال ونحاولوا نشرحوه بطريقه مبسطه للناس المبتدئين. اذا على بركه الله، اول شيء باش نديماريو الاكسل غادي نمشيو لهاد لا باغ دو ريشيرش اللي كاينه هنا في ويندوز 10 وغادي نكتبوا اكسل 2010. دونك هذا هو اول انترفاس تيخرج لنا. دونك كما تعرفوا الاكسل هو واحد اللوجيسيال ديال لوفيس اللي فيه الاكسل، فيه الوورد، فيه الاكسس، فيه بزاف ديال لي لوجيسيال. دونك ما يمكنناش نخدموا به الا ما كانش عندنا مانستالي اول شيء هو لوفيس. دونك هذه من جهة ثانية، مايكروسوفت اكسل هو واحد اللوجيسيال اللي ممكن نصاوب به لي طابلو، يعني الجداول، نصاوب به دي سيلول كي سون كالكولي، يعني ممكن نديرو به واحد لي كالكول، يعني واحد الحسابات، نديرو فيه دي فونكسيون، ممكن نديرو فيه دي غراف، دي فورم مثلا، ممكن نصاوبو فيه دي فورمول، ناخذ مثلا دي فورمول من هنايا، لي فورمول اللي كاينه في الماط. يعني هادشي كامل ممكن نخدموا به في الاكسل. واشياء اخرى مثلا نقدروا نقادوا به لي دوني ديالنا، نفلتريو لي دوني، نديروا دي سوتوتو. دونك هذا هو الدور ديال الاكسل. دونك بالنسبه للاكسل، اول شيء ملي تنفتحوه تيخرج لنا هاد لافيشاج هكا، تيخرجوا لنا هنايا هادو تيتسموا دي سيلول. هاد لي سيلول كاينين هنا لي كولون، هادو لي لين. دونك هاد لي كولون كلهم مرقمين كما تلاحظوا ا بي سي دي او اف، وانت غادي لي سيلول حتى لي لين حتى هما مرقمين من 1 2 3 4 5 6. دونك سيلول هي هادي باغ اكزومبل، هادي سيلول لا لين 10 سي 10 باغ اكزومبل، هاد لا سيلول تتسمى سي 10. بالنسبه لهنا لو ريبون اللي تيتسمى لو ريبون، كاين فيه بزاف د الحوايج. كاين لو ريبون فيه فيشي، كاين اكوي، كاين انسيرسيون، ميزون باج، فورمول، دوني، ريفيزيون اي افيشاج. دونك كل حاجه فيه كاين فيها ان ريغروبمون ديال ولا دي جروب ديال لي دوني على حساب كل حاجه لاش تصلح. مثلا هذا الجروب بوليس تنقاد بها لا بوليس ديالي، لا بوليس هي الخط، الكتابه ديالي. ممكن نعزل شي خط من هنايا باغ اكزومبل، ناخذ الخط اللي بغيت. عندي هنايا لا طاي ديال الخط، هنا لا بغيت نكبر الخط ولا نصغروه، هنايا كاين غرا، ايطاليك، سوليني. دونك هادشي الناس اللي فيتلهم خدموا في الوورد راه غيلقاو هادشي بحالو. هنا لا بغيت نلول لا سيلول، وهنا لا بغيت نلول الخط ديالي. ودونك عندي بزاف د الحوايج ممكن نديرها. هنا لا بغيت ندير لي بوردور لهاد لا سيلول ديالي. دونك هادشي غادي نشوفو اون ديتاي ان شاء الله في لي فيديو الجايين ان شاء الله. دونك كاين انسيرسيون، كاين قلنا ميزون باج. هنايا اي حاجه متعلقه بلا ميزون باج ديال هذا، يعني الا بغينا نطبعوها اي حاجه متعلقه بلا ميزون باج نديروها هنايا. كاينين لي فورمول، كاين لي دوني، وكاين ريفيزيون، وكاين افيساج. دونك اول شيء غادي نشوفوا بعدا هذا الشيء اللي عندنا هنايا. اول شيء هذه هنايا فيها لونجسترمون. الا بغيت نسجل الفيشي ديالي تنكليكي على هذه اللعيبه اللي دايره بحال لا ديسكيت. دونك اون فوا تنكليكي تناخذ نعزل لومبلاسمون ديالها مثلا البيرو، وتمشي تندير هنايا لو نون ديال الفيشي ديالي. مثلا بغيت نسميه فيشي باغ اكزومبل، تندير لي اونجستري. دونك هذه هي لونجسترمون. هنا الا كنت بديت نخدم في هذا الفيشي ديالي وبقيت تندير مثلا دي دوني، اون فوا تنبدا ندير دي دوني، هنا تيبدا يعطيني هاد لي باغ باش نرجع سوا
الاغيير، ولا سوا الا بغيت نزيد القدام مثلا رجعت اون اغيير وبغيت نرجع عاوتاني للقدام نرجع بهذه. دونك هنا عندنا ريدكسيون، يعني الا بغيت نهبط الفيشي ديالي ها هي بحال هكا، نهبط غير لا فوي ديالي نهبطها من هنا. الا بغيت نهبط الفوي سميتها ليكسيل كامل تنهبطهم هاد لا ريدكسيون اللي كاينه الفوق. دونك ريدوير كاينه هنايا اغروندير، الا بغيت ماشي المهم اغروندير الا بغيت نكبر فيشي ديالي ولا نصغرو. دونك ها هي بحال هكا تنكليكي عليها. كاينه هنايا فيرمي، الا بغيت نسد الفيشي ديالي نكليكي على هاد فيرمي هادي. دونك هذا هو كل ما يتعلق بحال بغينا نقولوا الانترفاس اللي غنخدموا عليه. دونك الانترفاس ديال الاكسل هو هذا، وبقاو معنا غادي نشوفوا اشياء اخرى. اذا بالنسبه لنا هنايا الا لاحظتوا هنايا كما قلت لكم كاينين هنا لي كولون وهنا كاينين لي لين. هنا هادو تيتسموا لي فوي. الا بغينا مثلا نديرو نشوفوا لي فوي، يعني ندوزو من فوي لفوي، مثلا فوي 1 فوي 2 فوي 3. عندنا هنا الا بغينا ناجوتيو دي فوي مثلا تنكليكيو على هذه يمكن نزيدو فوي 4 اكسيتيرا. دونك ممكن نديرو مثلا كوبي كولي لا فوي، مثلا نديرو كليك دروات في هاد لا فوي ونديرو ديبلاسي او كوبي. ممكن نسوبريميو ديك لا فوي نغونوميوها، نانسيريو دوطخ فوي، مثلا نبدلو لا كولور ديال هاد لا فوي من هنا الكولور ديال هنا، ولا نبروتيجيو لا فوي. يعني الا درنا لا بروتيكسيون ما عندناش الحق نكتبو فيها ولا نديرو فيها شي حاجه. دونك هذه من جهه اخرى. بالنسبه لنا هنا الا لاحظتوا اون فوا تنكليكي على شي بلاصه هنا تيعطيني لو نون ديال لا سيلول. دونك لو نون ديال لا سيلول، وهنا الا بغيت نحط فيها لي دوني ديالها. مثلا الا كليكيت هنا لاحظتوا هاد 125 ها هي تعطيني السيكات لو نون ديال لا سيلول، وهنايا لي دوني اللي فيها هي 125. دونك هذه من جهه اخرى. بالنسبه لنا هاد لابارتي اللي كاينه هنايا اللي فيها كما تلاحظوا فيها بزاف ديال الحوايج. عندنا مثلا في غالب الاحيان ما تنخدموش بهذا الشيء كامل. دونك عندنا لا بوسيبيليتي باش نحاولوا نخدموا غير بداك الشيء اللي بغينا. دونك يمكننا مثلا باغ اكزومبل نحيدوا هذا الشيء، ممكن نجرو نبدلوا هاد لو ريبون مثلا كما تلاحظوا. غنكليكيو دغوات هنا وبغينا نديرو هنايا ممكن نديرو بيرسوناليزي لا بار دوتي رابيد، يعني نزيدو ولا نقصوا داكشي اللي بغينا. مثلا بغينا نحيدو شي حوايج ممكن نحيدوها، بغينا نديرو بيرسوناليزي هذا لو ريبون. دونك كما تلاحظوا راه كاين فيه بزاف ديال الحوايج. اونغلي فيشي ها هو شنو فيه، بغيت نزيد ولا نقص شي حاجه تنحيدها من هنا. ها هي باغ اكزومبل هنا لي زونغلي اللي كاينه بوليس تلاحظوا، كاينه بريس بابيي. دونك هادشي كامل اللي كاين هنايا غتلاحظوا كاين دونك انسيرسيون فورمول ميزون باج. دونك هادو كاملين كاينين هنايا. كاين اكوي باغ اكزومبل كاينه فيها بريس بابيي، بريس بابيي بوليس الينيومون نومبر ستيل. يعني الا بغيت نزيد شي حاجه نقصها ممكن نزيدها من هنايا. دونك اون فوا نكليكي على هنايا نقصها سوبريم. بغيت نزيد شي حاجه مثلا الاشياء اللي تنخدم بها وبغيت نخلي هذيك الاشياء اللي تنخدم بها ممكن نخليها. دونك هادشي اللي عندنا في هاد لي بارتي هنايا قبل ما نبداو نخدموا على لي دوني. دونك هذا هو الفيديو الاول. دونك الا بغيتو غتشوفوا في فيديوهات اخرى اللي جايين ان شاء الله. غادي نبداو لو طرافاي ديالنا ان شاء الله، وشكرا.